السبه مكتوب ربي خويا، مكتوب ربي. كانت عندي قصه مع ماشي قصه، histoire. histoire. قصه، تخيل. زعما قصة ماشي histoire، زعما ماشي قصه. histoire. c'est une histoire، histoire اللي كي حبست لي هذيك l'histoire شغل dérangé ت شويه، dérangé ت بزاف في حياتي وغابت عمري بزاف، ومكتوب ربي. انت غلط. كاتب الله، ما نقول لك شغل oui. انت اللي غلط وندمت شويه. اه. وندمت شويه، ça arrive. ندمت، oui normal، ندمت وهذه هي مكتوب ربي après. ما كاش كيفاش تتصلح. ما حوش شغل، ما حوش نتعمق في هذا الشيء، فهمتني؟ انا كي نغلط انايا نقول اسمح لي، نطلب سماح. انا كي نغلط نطلب سماح، mais مور هذا الشيء لا لا. انا غلط، صارت histoire وما كتبش المكتوب، وغلطات يعني ماشي بالك تقول غلطات كبار، غلطات يعني تاع راك تعرف la vie تاعنا احنا، تاع la vie comédien. ولا vie تاع. اسمح لي نوصل واحد ال message ال anonyme، ما غاديش نقولوا شكون ولا اللي راكي تشوفي فينا، parce que surtout. ثاني تشوفي، تشوف نخرج من الحصة ما تكملش. لا لا، بيناتنا ما هي تشوف صوالحك. المهم اللي ما على باليش انت شكون، نتمناو parce que باين في عينيه باللي ما قدرش يفوت الحكاية ويقلب الصفحه. والله والو زهر، والله نقول لك حاجة ماشي تماك، انا صار الصفحة شغل تقلبت وما بصح عينيك هم يقولوا حاجة اخرى. لا لا، عينيهم يقولوا حاجة اخرى، ما تحوش واش يقولوا. اذا كان تحوس واش راني نقول انايا، نيفك مش يقول حاجه، عينيك مش يقولوا حاجه. حنا نبغوا الخير مروان. نقول لك حاجه، نقولها لك، شوف، صارت قصة ما كتبش المكتوب، غلطت انايا وطلبت سماح وراني صافي مع الناس هذوك ومع ربي. ان شاء الله. والحمد لله. ان شاء الله خير. واللي كتبها ربي مرحبا بها. النهاية مازال مفتوحة انيسه. انا نشوف هذاك الكاس هذاك مش كي يطول هنا. يا خويا انا بين نحضر عرسك يا صاحبي، بين نرقص شويه. عرسي. شوية شعبي شويه. ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله. اي انيسه، ريقلي لنا روحك من رمضان، ريقلوها. mais c'est pas possible، ما نسحقش. ما جيتش ندير هذا فايس ولا ولا. هيا نبدلوا نبدلوا. جاوبتك صح، تعرف هكذاك وتبعت الاغنية اللي كنت نسمعوا.